هونك يسعدهم أعدائك ويندهون. أنا لوني تغير وحقنا لما شفتهم يحاجون لك وضربت الجيش واعدون. يقولها يا زينب جيت تظنين أنا روحا وعوف عضيد العسير وعينك لا تنقلب صوبين أنا أردها بشمال دون اليمين. أنا لبدي رقبت دون العسير. قلت ذكرك يا ابو فاضل عودك ليش رادمك وعن طيبة نسب حره ابونا من نشد عمك ابونا مثل هذا اليوم ضمك ذخر يا جدو. هاي الخيل هاي القوم هاي كربلاء عودة وصيته هاي ساعته. اختضوا قال يا زينب شله الخيل وتهمك اخوك وصار بيدي وفن ليك حبخ يميش وحق الحسن يا زينب وشبده وكسر بالعمر. وخلي جموعها في الشعب وخلي كربلاء تبكى وخلي النايبة بكل دعم وأنسون عبرته.